كيفاش نديروا la mèche هكا على جنب وتقعد واقفة وما تطيحش، يعني تقعد شاده مكانها وتبين فيها volume. نخيروا الفرقة تاعنا اللي حتكون على جنب، من بعد ندو خصل رقاق نطلعوهم للفوق، يعني تكون عندنا زاوية تاع 45 درجه. من بعد نديروا ال crêpage غير 1 سنتيمتر برك، هذا ما كان، هذاك هو السر باش يخليها لنا واقفة. يعني نرفدوا الشعرة للفوق قيس 45 سنتيمتر. من بعد كي نكملوا كامل ال crêpage تاعنا، ما نمشطوش باتجاهات عشوائيه، نمشطو بالشكل دائري هكذا باش نرقدوا غير هذاك ال crêpage اللي كان من القدام باش تبان مقيه. من بعد نلاكيوها على حساب اتجاه الشعرة، ما نلاكيوش باتجاه عشوائي. اذا كان شعرها طويل نقدروا نخدموها كيما الصورة الفوقانيه هذيك، عادي تكملوا مع ال mouvement تاع الشعر اللي حنديرو. وإلا كان شعرها طميها الغرة تاعها، ندوروها هكذا ونحكموا نثبتوها بهذا.